عليكم بونجور. راح نحضر اليوم البغيوش سويس وبيان البريوش سويسري. نبداو على بركه الله. نبداو بالكريمه الباتيسيير كلا او بيان لا كريم باتيسيير باسكو فيهم لا كريم باتيسيير. الوغ عندنا 350 مليلتر حليب، 3 صفار بيض، 70 غرام تاع سكر، وملعقه كبيره ولا 30 غرام تاع فيكول دو مايس وبيان المايزينا. نبداو بتحضير الكريمه. هنا نبداو بلولي، نديرو الحليب يسخن، تقدروا هنا ديروا له لا فاني. انا راح ندير اغوم تاع السيترون بيان نكهه الليمون، كل واحد واش هي نكهه. نسخنوا هنا الحليب، نخلوه يسخن. في هذا الوقت نحط هنايا نفرغ صفار البيض. بيد ما الحليب راهو يسخن، نزيد معاه السكر، ونجي هنايا نخلط. هنا قلنا عندنا صفار البيض مع السكر، نخلطهم ونطندون الحليب راه يسخن. خلطت البيض صفار البيض مع السكر. درك هنا نزيد لهم المايزينا ولا النشا. هنا نجي نفرغ الحليب تاعي سخون بعد ما صفيته، نفرغو على عدة مرات، نخلط. هكذا نعاود نرجع الكل في لاكاسرول. نرجع الخليط ديالي في لاكاسرول. بيان سور نخلط دائما باش ما تلصقليش وما تحرقليش. هنايا نطيبها بيان سور حتى تتقال واحد 5 دقائق. اذا طابت بزاف تولي معجنه، واذا ما طابتش تولي ما تشدش ليكيد. هنا نجي نستعمل احسن باش نشوف اذا طابت ولا لا. نستعمل هاد لا ماريز ونخلط في كل انحاء باش ما تلصقش حتى تطيب. هنا الكريمه ديالي بدات تتقال. نديرو تيست، نديرو هكذا بالك تحرقوا، ونديرو اذا الكريمه شدت صافي دير طابت. لا كويسون على ناب.
نعاود الخط ما تغلقش وتاع الكريمه ديالي راهي طايبه. هنا نحيها. فوالا الكريمه ديالي طابت. هنا نزيد لها 30 غرام زبده. نخلط حتى ندوب هذيك الزبده. الكريمه راهي ما شاء الله ماشي معجنه. هنا نفرغها في اناء. راهي ليس لودور لي ترو بون. واش نقول لكم؟ نديرها في هذا الاناء نغلفها. هنا نجي نغطي الكريمه ديالي. لازم تلمس مليح باش ما تنوضلناش القشره. فوالا ونخليها تبرد في الثلاجة، تبرد مليح. هنا راح نبدا نحضر البريوش، لا بغيوش. الوغ عندي 3 حبات بيض، هنايا ملعقه مغرف كبيره سكر، مغرف صغيره ملح، وهنايا عندي 11 غرام تاع لا لوفيغ بولونجير، الخميره الكيميائيه، خميره الخبز. هنا عندي 250 غرام تاع فارينه، وبيان سور ما ننساوش 125 غرام تاع الزبده طريه. نبداو التحضير. هنا درت البيض، ندير السكر، الملح، بيان سور نخلطهم هكذا شويه. نزيد هنايا لا لوفور، الخماره، خميره الخبز. فوالا هنايا نخلط باش تذوب شويه الخميره، نخلط هكذا شويه باش تذوب. كيما هكذا. هنا نضيف الفارينه، ونخلط. نخلط حتى نشوف العجينه ديالي ما تلصقش في البول، اون بليس تكون الاستيكيه. فوالا مايش تلصق في البول، سكش راهي الاستيكيه. هنا نزيد الزبده، نزيد الزبده بشويه ونكمل في العجن. بعد تدخل الزبده في العجينه مليح.
ونخلي كامل الزبده هذيك. فوالا لاباط هايديك ليس. هنايا نحيها منا، ندير لها شويه فارينه ونخليها تخمر. هنايا نجي ندير شويه فارينه ونشكلها كره ولا كويره. رائحتها هايله. هنايا نشكلها كره ونخليها تخمر، ما ديرولهاش بزاف الفارينه، جوست يعني باش ما تلصقش في اليد، راهي خفيفه. شوفوا ندير لها شويه فارينه باش برك ما تلصقش، باش ما تلصقش برك في يدكم. هذا ما كان تكثروش الفارينه. هاي العجينه ديالي، شوفوا الله يبارك. هنايا نديرها تخمر في اناء كيما هكذا. نديرها شويه هنايا من الفوق ونخليها تخمر ساعتين او اكثر. نغطيها كيما هكذا. فوالا ونديرها تخمر لون دي كوروندير وين ما كاش الريح. نزيد نغطيها لانج بروبر بيان طورشون بروبر ونخليها تخمر. بعد ما ارتاحت هنايا راح نحيلها بون هاد لو فيلم، نحبطها، ندير لها شويه فارينه. فوالا هنايا راح نحلها على شكل مستطيل بيان سور بالحلال. المستطيل يكون 40 سنتيمتر في الطول و30 في العرض. 40 في الطول 30 في العرض. راح نحلها بالحلال كيما راكم تشوفوا. بيان سور ندير له شويه فارينه ونحلها. لاباط تاعي هاي ليك قطعتها مستطيل. قلنا 40 سنتيمتر هنايا و30 تما الطول والعرض. بعد ما حليت العجينه ديالي هنا خرجت لا كريم باتيسيير. فوالا هنا عندي لا كريم باتيسيير وهنا عندي حوالي 150 غرام حبيبات الشوكولا. نضرب لا كريم باتيسيير تاعي غير بشويه. فوالا ونجي نفرشها في العجينه ديالي. نفرش غير النص، نفرش كوش رقيقه كما كتشوفوا. نجي لهنا نحلها بلا سباتول، نفرشها ببخي حتى لهنا النص باسكو النص الاخر حنقلبو. نزيد هنايا شويه لا كريم، 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 1
هادي بيان سور لا كريم باتيسيير اللي درناها من قبل بعد ما بردت مليح في الثلاجه. نحل هكذا لا كريم ديالي. بعد ما نفرش لا كريم باتيسيير هنا نجي نفرغ شويه حبيبات الشوكولا كيما راكم تشوفوا. نفرغ غير في النص خاطر النص الاخر راح نجي نقلب نفرشو على هذا راح نجي نطبقو. بعد ما فرشت الحبيبات الشوكولا بيان سور لا كريم باتيسيير هنا نجي نطبق النصف الاخر بالعقل باسكو لا باط راهي فوالا كيما راكم تشوفوا. وليسيها بشويه روحوا لها غير بشويه لانه لا باط هي فيها لا كريم باتيسيير. هاي العجينه ديالي هنايا ليسيتها بالعقل بشويه بالرولو. فوالا هكذا ندخلها للثلاجه تريح 30 دقيقه باش نقدروا نقطعوها. هاي لاباط ديالي مطبقه. هنا درتها فوق ان بلان صينيه عمرتو فارينه ونديرها في الثلاجه على الاقل 30 دقيقه باش نقدر نقطعها. لا بريوش تاعي بعد ما خرجتها من الثلاجه هكذا نقدر نرفدها. شوفوا بعينيكم هكذا نرفدها بكل سهوله. هنا لازم نزرب ونقطع قطع باش ما توليش خفيفه. نجي نقطع هنايا قطع عينك هي ميزانك ببخي 5 سنتيمتر. شوك شاي تتقطع بكل سهوله. حتى نكمل البقيه. هذه ما عنديش وحده تجي صغيره. قطعهم مليح. ها من البغيوش تاوعي رفتهم بكل سهوله خاطر انا واحد شخصين دخلتهم للمجمد 10 دقائق هم جمدولي. هنا نروح نديرهم نعاود نرجعهم نديرهم في صينيه درت لها شويه فارينه ونديرهم يخمروا كما راكم تشوفوا. نبعدهم باسكو دوك يخمروا. فوالا ندير هاد شويه ما نرميهش. فوالا هذا واش قعد لي من لاباط درتو كورتو ودرتو هكذا نخليهم يخمروا. راح نديرهم يخمروا على الاقل راح نديرهم يخمروا ساعه ونص الى ساعتين. لازم يتنفخوا مليح الحجم تاعهم يتضاعف. بعد نطيبهم. البغيوش ديالي بعد ما ارتاحوا خمروا هامليك نفخوا ما شاء الله. هنايا نجي ندهنهم بصفار البيض. هنا عندي واحد صفار بيض ملعقه كبيره تاع ماء وشويه ملح خلطهم. هنا نجي ندهن بهم
لي بريوش تاوعي دهنوهم غير بشويه، غير بالعقل. ما لازمش البيض يسيح في لي كوتي، سينو ما يطيبولكمش مليح. هذا هو يعني النصيحه اللي نعطيها لكم، لاستيوس. ندهنوهم دركا هكذا. البريوش ديالي يعني دهنتو لا بروميير فوا بصفار بيض وهذاك الماء. نخليهم ينشفوا 10 دقائق، نعاود نزيد ندهنهم من دوزيام فوا بصفار البيض ونديرهم يطيبوا، يخرجوا لكم روعه. بعد ما نشفوا لي المره الاولى راح نزيد ندهنهم المره الثانيه بالصفار، وبعد ندخلهم مباشره للفوغ. دهنتهم المره الاولى، دونك نزيد ندهنهم المره الثانيه. هنايا راني دخلتهم للفوغ يطيبوا بعد ما كنت سخنته من قبل. نقول لكم نتلاقاو فيما بعد كي يوجدوا ان شاء الله. البريوس ديالي راهو يطيب او بدا يحمر ما شاء الله، شاو تنفخ. البريوس ديالي بعد ما طاب ريحه رائعه. نجيب ندهنو بهذاك السيرو ونخليه يبرد. هنايا هذا السيرو اللي وجدته من قبل هاو برد، راح ندهن به لي بغيوش ديالي مادام راهم سخونين كيما هكذا. هاي واحد الريحه ما شاء الله. ونخليهم يبردوا تماما، من بعد نديرهم في بلاستيك باش ما ينشفوليش من الغدوه. نديرهم في بلاستيك ونخليهم باش ما يبسوليش. هام لي بغيوش ديالي هام يبرييو، هام واجدين. نخليهم يبردوا وبعد نديرهم في نوزن فيلم اليمونتير نغطيهم باش ما يبسوليش. هم يبرقوا ما شاء الله. هذه لاباط اللي قعدت لي. كما راكم تشوفوا خير ملي تشروهم برا. معلي غير نقول لكم شجعوني بتعليقاتكم في الصفحه ديالي Apprenez à cuisiner avec Nelly. وصفات سهله واقتصاديه. وما تنساوش لي جيم، بارطاجيو الصفحه، abonnez-vous, aimez et partagez ma page. Je vous dis merci et bonne soirée. Voilà, regardez l'ami. الله ما شاء الله، خير ملي يتشراو برا. معليا غير نقولكم الى وصفة جديدة ان شاء الله.